يعطيكم العافية جميعا، بس لحتى ما حدا يسأل أنا ليش موجود هون، أنا بيت أهلي بوجه المول. نزلنا بدنا نشوف شو عم بيصير مع الممثل بوراك. خليكم معنا لأنه الدنيا خربانة شوي. فين مين ناطرين؟ يظهر الإمام المهدي. مين لحسن؟ مين؟ شو في؟ شو عم بيصير معكم؟ شو عم تحسوا؟ هو هلا اجى. طارت العالم، العالم كلها بالباي باي. انتوا قاعدين ببيوتكم، شو بعدكم عم تعملوا؟ انزلوا. هو ظهر. الله اكبر، الله اكبر. كلمة مختصرة، بلت استركن ستر، سطر ايه؟ سطر لا، خلونا نروح.